الخوت، انا بغيتكم تشوفوا هذا، بغيتكم تشوفوا هذا. اما هذا القصة ديال الوليد، شوف شوف، تبارك الله قداش هذا، تبارك الله، تبارك الله، اللهم بارك. الخوت، هذا الخلاصة ديالو شنو هي؟ وشي حاجة من النصيب، من رزقك راه غادي يجي لعندك. وهذا الموضوع كنهضر عليه بزاف، هو ما تضربش الحوته في اخر الانفاس، ضربها غتدخل في الرزق. هذا شنو وقع ليا مع غادي الانديا، الماء صافي مزيان، اللقطة اللي لقيت انا غنطلع بان لي المير كنشوف فيه، ما نقدرش نزيد عنده. علاش؟ لانه ماشي فكرت غنزيد عنده غنضربو، ماشي مشكل، ولكن ملي غنضربو هو غيبدا يجر فيا ولا غنبدا نجر فيه وغندخل في واحد ال risque ما عندي ما ندير. déjà انا عارف les limites ديالي، عارف راسي ما غاديش نقدر نضربو في الساعه. طلعت الكرومه كانت بعيده، غيطلع الراجل حيا. الكرومه الثانية حطيتها فوق حدا الغار لان الصفاوه باينه. هبطت، يسر فيه الله، عاود لقيتو مشى كيجري كيدخل الغار. هو دخل الغار من الفوق. هادشي راه تقدر تكون تشوفوه في الفيديو، ما عرفتش شنو تسجل شنو ما تسجل. ممكن نعاود لكم القصة كاملة وداكشي كامل، ممكن غتكونوا شفتوه. يعني دخلت للغار من تحت، يعني هو دخل من الفوق لواحد الثقبه، انا جيت من الداخل. ملي دخلت ما لقيتوش، جاني العجب. عاود طلعت دزت لي من الجهة الاخرى، وشنو؟ دخل وبقى معلق في السطح ديال الحجرة. déjà انا عرفت الغار ساهل، يعني عرفت الفم ديالو من الجهة الاخرى ساهل باش غيخرج. اش درتو؟ شوف فين ضربتو، شوف شوف، اللي كنت الحوته ضربتو هنا، ضربتو من الجهة الاخرى من هنا، ضربتو من هنا ملي خرجت لي من تما. ومني رجعت لهذيك البلاصة لقيتها مغبره، مشيت لي من الفوق، عاودت ضربتو هنا في الراس ديالو، ها هو الشيء، ضربتو هنا قتلتو. بغيت نجبدو بالغانجو ما بغاش يتجبد ليا، غير صغير. عاود دخلت للغار من الجهة الاخرى وضربته من الظهر ديالو من هنا، من الكرش ديالو، طرفت الخيط وطلع وهو الحمد لله تيسر. داز داك الشيء بالعقل، داك الشيء كما كنقولوا له حقه وطريقه، يعني ماشي انا مرتاح. ماشي كون درت في الاول غنضربو غنزيد forcer على راسي وغندخل في le risque وندخل في شي حاجة ماشي. والحوته اللي كانت من النصيب هي كتطلع في القجع، اذا ما كانش من النصيب ماشي من النصيب. الانسان ما يديرش شي مجهود. هو خلى الرئيس السلطان، سمع لي السلطان، هو ما كانش العيد باقي على الله، باقي ما خديناش الحولي، ولكن الحولي ديال البحر هو فينا، راه نعيدها من ميرو. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، خيرات تبارك الله، اللهم بارك. اللهم بارك. الخوت اللي من النصيب راه كتجي، اللهم يسر، الله يجعل البركة خير. مشي نشوف لا كان شي درعي، لا كان شي درعي، ما كانش نخرج برا. الله يجعل البركة. الميرو تبارك الله، الخيرات الخيرات الخيرات، الله يعطينا الخير، الله يعاونكم الخوت. اش غنضرب فيه؟ كنقول لك سير لي السفر، غادي نطلع كنشوف فيه راه فين ما قدرتش نزيد عنده، انا غادي طالع وهو تابعني، فهمتي؟ ما بغيتش ن forcer على راسي، غن forcer على راسي نولي في ماشي مشكل. سير الكهرباء الاخرى، حنا نهبطوا لي الكهرباء النصيبه نجيبو ان شاء الله. الزواج هناك. سربي سربي، اجي اجي. واحد ميرو لصقت عليها في دارو صغير، بان لي الحجر مثقوب، كاين نجبدو نجبدو، لصقت فيها الفليشه تنجبدو لوح. ارمي الفيزي الاخرى. ضربتوها في ظهره. كيتسلت لي. لا لا، صغير، 10 كيلو ولا شنو، غليظ زوين، 9 كيلو. سير دابا طلع الفوق وفيق معايا. واحد اخر، هذا ماشي هو اللي شافته قبيله، واحد اخر. راك غادي الصغير غيتيسر ان شاء الله. لقيتو مخرج راسو عاد الغار. لا ضربتو بالاخر الراس، دابا ضربتو الدقه الراس ماشي بوت. غنحل الخيط ديال الفليشه الاخرى وغنجبدو بالغاج. لا الاخر ما عرفتوش فين يتخبى. المهم هذا بعدا هو تيسر الحمد لله. راه باضي، راه يكون باضي. وصحيت باش نقطع به الخيط ونجبدو. دابا لقيت الغار ما بقاش فيه الغبره من الجهه الاخرى، الجهه الواسعه. ضربتو غنقطعو دابا، نقطع الخيط ديال ال fusible الصغير ونجبدو ان شاء الله. الله ييسر يا ربي. كبير تبارك الله، كيسحب ليا صغير. تعال، تبارك الله تبارك الله. ها هو الرئيس. سير اودي الرئيس، سير. ولي شاف مشي داك الفليشين، سير الله، ضربتو بالزلطيط ديالو بالله. هاي السر في الله، حتى لك شوف تبارك الله. سير اودي الرئيس، سير تبارك الله، سير الله تبارك الله. ازدي راسو هز، تبارك الله ودي الرئيس، تبارك الله تبارك الله. سير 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 خير. اجي قال.